السرطانات بالمجمل أو بالتحديد نتيجة سؤال أحد المشتركين، سرطان البنكرياس هي للأسف الأكثر معاناة، ولكن بشرح بسيط كيف فينا نحن نساعد نفسنا ما نوصل لمرحلة الكانسر. نهاركم سعيد، معكم هناء ملحم، خبيرة علاج بالرفلكسولوجي والطاقة والإيحاء. كانسر يعني خلايا ميتة ما وصل دم، ما وصل أكسجين، ما انطرحت وتجدد محلها خلايا فتية، فاجتمعت أغلقت على بعضها وتكاثرت لحتى عملت طبقة ما عاد تسمح بمرور الأكسجين، فتكاثرت بمكان ما بالجسم وعملت كانسر بهذا المكان. كلنا معنا سرطان بمرحلة المانو مرض. السرطان قلنا نحن خلايا ميتة، لكن هي الخلايا الميتة لما نحن دمنا كفاءة الدم عالي، أكسجيننا كامل، الدورة الدموية نشيطة، عم نطرح هاي السرطانات، هاي الخلايا الميتة، وعم يتجدد نتيجة وصول الدم والأكسجين، عم ننتج خلايا جديدة. إذا نحن كل يوم عم نعالج السرطان. إمتى تنتصر علينا هاي الخلايا الميتة؟ لما نحن بنضعف إراديا وسلوكيا وغذائيا، ما بناخد أغذية ترفع كفاءة الدم، ما بنتحرك بشكل نفتح الصدر نوسع القصبات الرئوية ناخد أكسجين كافي، ما بنشرب ماء كافي. إذا نحن قصرنا، قوة الخلايا الميتة عملت جدار، حمت نفسها وبلشت تتكاثر. أبسط شيء لحتى نعالجها ونحن فهمانين الآلية، بدنا نعكس نظام حياتنا. طبعا نبلش ندور على الأكتيف بالتغذية، بدنا ناخد بروتين، بدنا ناخد نباتات تغذية تكون محتوية على كل شيء. أكيد بدنا نوقف السكر، ما في يعني تبرير أبدا لأخذ السكر. كل الأكل المصنع اللي مضاف له مواد حافظة أو محضر بطريقة غير صحية، زيوت غير صحية. بدنا نفلتر الماء، ما عنا هاي الماء كلها مكلسة، كلها أكسشة ضعيفة، فما بنقدر نحن نحط فلتر ومكلف. بنحط مغناطيس دائري بعبوة إزاز، بنعبي مي بنحطها نمغنطها لمدة ساعتين، كل ساعتين خلصت بنكون نحن بس بدها تخلص بنحط وحدة تانية أو بنعبيها وبنرجعها. كل ساعتين تتمغنط هاي الماء، تتخلص من شوائبها، بنرجع بنعيد الفعالية تبعها. عملنا كل هاي الطرق نحن بهيك حالة، إذا عملناها وقائيا فنحن تفادينا إنه نتعرض لسرطانات. كل يوم بنطرح السرطانات اللي جواتنا، ما صار عندنا إشكالية كبيرة. لما بنجي على سرطان البنكرياس للأسف يكتشف بمرحلة، لما يكتشف بيكون بمرحلة متقدمة لأنه هو خفي، يعني ما له أعراض. عندما بنكتشفه بيكون وصلنا لمرحلة صعبة، صعب علاجه للأسف. يعني دائما بقول للأسف لما بدي أحكي بهي السلبية، أنا ما بحب أحكي بهي السلبية، لكن بواقعية ما في علاج فعال. لكن كيف فينا نحن نأخر تفاقمه ونستنى المعجزة تحصل، ودائما عم تحصل بإذن الله. وقد ما بيكون الشخص إرادته قوية قد ما بيكون فرصه بالشفاء أكبر. هاي الجسد بنظام السوجوك، يدين، قدمين، البدن، الرأس بالداخل. البنكرياس
تحت الصدر بالجهة اليسار. أحيانا الصورة لما بنصور بتبين عليكم اليمين يسار واليسار يمين. حاليا أنا كفي اليسار اللي رافعته، والبنكرياس بهاي النقطة على الحافة اليسرى للكف اليسار تحت الإبهام تحت الصدر. هون عنا الكبد على اليمين، البنكرياس على اليسار. بسرطان البنكرياس ما منقرب أبدا على نقطة البنكرياس، ما منقرب. وين بنشتغل؟ على نقطة الكبد، على نقطة الكبد اللي هي الجهة المعاكسة باليمين. باليمين كبد، باليسار تحت القفص الصدري تحت الحجاب الحاجز هي البنكرياس. مثل ما قلنا ما بنقرب عليها ابدا مشان ما ننشر الامر، بنروح على نقطة الكبد. ونقطة الكبد كنت حاكي بفيديو شرح كامل عن تنشيط الكبد، هو ضغط ورفع، ضغط ورفع وتدليك دائري. بالكف اليمين بده يجي معاكس، بده يجي الكبد تحت الصدر تحت الإبهام، ويجي البنكرياس على الجهة المعاكسة بكف اليمين. إذا بكف اليمين بناخد النقطة اللي تحت الإصبع بننشط كبد وبننشط رئتين، الرئتين اللي هن تحت اتصال الإبهام بالكف، رئتين هون مشان أكسجين. نتنفس بعمق شهيق، بدنا نقتحم جدار السرطان، نعمل شهيق عميق، زفير عميق. تمرين بدنا نكرره كل ساعة 3 دقائق كل ساعة. طبعا يا ريت كل الناس تتنفس بهي الطريقة، لكن أنا عم خص كانسر بنكرياس بالحديث. كل ساعة بدنا نعمله، بدنا نكرره لحتى نقتحم جدار الكانسر ونوصل له أكسجين ودم، نجدد خلايا ونطرح خلايا تالفة. بإذن الله بإذن الله بنقدر نتفادى. ما فيني أوعد أكثر من هيك. هي طريقة علاجنا له، هي طريقة نصائحنا له. ما في حل سحري لعلاج سرطان البنكرياس، لكن في الإرادة، اليقين، المتابعة تصنع المعجزات. سلامتكم. هذا كان احتراما لسؤال مريضة أو صديقة. أي سؤال أنا حاضرة، ما عليكم إلا تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس ولايك وشير ليوصلكم كل جديد.